التكالب على تكريم وفاة الشهداء والقديسين خارجا عن تقليد الكنيسة. نتكلم عن القرن 11 الميلادي. نعرف من قوانين البابا خريستوزولوس 66 أن تذكارات القديسين تتوقف تماما ابتداء من صلوات رفع بخور باكر قداس خميس العهد وحتى إلى بداية الساعة 9 من يوم الجمعة العظيمة، وهي ساعة نزول السيد المسيح إلى الجحيم ليخلص النفوس المحبوسة هناك منذ آدم الإنسان الأول، والتي تقبل كرازة الرب بالخلاص الذي صار بالصليب. ولكن بسبب كم مهول من تذكارات الشهداء والقديسين، فهذه السمة الأساسية اللي بتختص بخميس العهد حتى الساعة 9 من يوم الجمعة العظيمة قد تاهت. لذلك فكل ذكر للشهداء أو القديسين باستثناء السيدة العذراء مريم والدة الإله، حتى في البركة الختامية للصلاة خلال هذه الفترة المذكورة، هو جهل بالتقليد الليتورجي لكنيسة الإسكندرية. هذا يؤكد لنا أنه إن كانت تذكارات الشهداء والقديسين عنصرا أساسيا في قداس الإفخارستية، ما كان ممكنا توقفها في قداس خميس العهد. ده مش معناه ان احنا بنلغي ان الاحتفال بتذكارات القديسين والشهداء يكون بإقامة ذبيحة الإفخارستية في يوم تذكارهم. البابا غبريال ابن توريك في القرن 12 الميلادي كان له إصلاحات في الكنيسة جيدة جدا وله قوانين، لأنه كان صعبان عليه حال الكنيسة في أيامه، فمنع دفن الموتى بكنائس القاهرة ومصر القديمة. الكنيسة القبطية بتاعتنا من زمان وهي عندها عادة دفن المشهورين منها أو المعروفين فيها في مدافن داخل الكنيسة، يعني في محيط الكنيسة. هذه الممارسة مضرة ضرر بليغ، لأن الأقباط عندهم جين مش عارف خدوه من الفراعنة ولا إيه، إنه بينصرفوا عن المذبح في حال وجود مزار لقديس من القديسين، بيستحوذ على كل اهتمامهم. مش عايز أقول أمثلة عشان الوقت هيروح يعني. كان تعليم البابا أثناسيوس الرسولي والأنبا أنطونيوس أب جميع الرهبان والأنبا بخوميوس والأنبا شنودة رئيس المتوحدين، وقوانين مصرية صدرت في مصر في القرن السادس الميلادي كانت كلها تأمر أن يدفن الإنسان في التراب في قبر، وكانوا بيثبتوا أن المسيح نفسه دفن في قبر، ولكن ليس في مزارات عشان تبقى الناس رايحة جاية، لأن ديت بتعتبر تجارة. لا تجعلوا بيت أبي بيت تجارة. الكلام ده شرحته بالتفصيل تحت عنوان التكالب على تكريم رفاة الشهداء والقديسين خارجا عن تقليد الكنيسة.
الكنيسة بتكرم الشهداء جدا وبتكرم القديسين جدا، لكن بتقليد صحيح خلافا بما نراه اليوم. كما أن البابا غبريال ابن توريك أصدر أمرا بأن لا تقدم الذبيحة إلا على اسم الله وحده،